Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Donc, les mardis, je fais une vidéo جديد على la boîte à merveille. La boîte à merveille. Donc, غادي نشوفوا chapitre 1. من بعد ما شفنا la fiche de lecture, la présentation du personnage. Donc, تقدروا تشوفوا les vidéos السابقين, la fiche de lecture وفيهم présentation du personnage ou le schéma narratif. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا شابتر 1. غادي نشوفوا شنو هما اهم الاحداث اللي كاينين عندنا في شابتر 1. دونك بقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو. اللي عنده شي تساؤل ما ينساش يخلي ليا في لي كومونتير. على بركه الله. فوايي شيرز إليف، هاد ليكستري عطيتوكم تيتر لا ديسكريبسيون، داكوغ، يعني الوصف. هاد الشابتر 1 كيمتاز لينا بالوصف وهو عنصر مهم باش نفهموا القصه اون جينيرال. داكوغ، دونك غادي نهضر على الاهم البلايص واهم الاحداث اللي وصفهم لينا سيدي محمد. داكوغ، دونك عندنا لا ديسكريبسيون. اول حاجه بدا بها هو كيوصف لينا لا سوليتود ديالو، يعني الوحده ديالو، ان سيدي محمد بيرسوناج كان كيتميز انه وحيد ايتترا. داكوغ، دونك لو ناراتور يعني هو سيدي محمد او الراوي. لو ناراتور سو سون دو لا سوليتود، دونك يحس بالوحده. داكوغ، دونك شنو قدر يدير، شنو بغا يبين لينا في هذا ليكستري، شنو مشى دار. et elle a décidé de se souvenir de son passé. donc قرر انه يمشي ويعاود لينا ويتذكر لينا الباسي ديالو depuis quand elle a 16 ans. donc هضرنا على الفتره فاش كانت عنده 6 ديال السنوات. داكوغ، دونك هنايا عقلوا مزيان ان هاد ليكستري مهم جدا ان نفهموه، هاد الشابيتر مهم نفهموه، وان هاد ليكستري هاد الشابيتر كيمتاز لينا بلا ديسكريبسيون. اول ديسكريبسيون بدا لنا سيدي محمد كيوصف لينا لا سوليتود ديالو، يعني الوحده ديال سيدي محمد. داكوغ، دونك غادي نعاود لكم لو ناراتور سو سون دو لا سوليتود، يعني كيحس بالوحده. alors elle a décidé de se souvenir de son passé. donc قرر انه يتفكر الباسي ديالو، يعني شنو كان في المسيد ايتترا، شنو كانت كدير الام ديالو، شنو كانوا الجيران ديالو ايتترا. depuis quand il a 16 ans، يعني تفكر في الايام اللي كانت عنده 6 سنوات. حنا عارفين ان لو ناراتور لو بوتي هو كانت عنده 6 ديال السنوات. داكوغ، 16 ans. دونك هذا هو اول حدث عندنا في شابتر 1. دوزيام شوز اللي وصف لينا سيدي محمد، دونك هي دار شوافه. داكوغ، دونك لا ديسكريبسيون دو دار شوافه. داكوغ، regardez دار شوافه، la description de دار شوافه. دونك سوا كنقولوا دار شوافه ولا لا ميزون دو لا فويونت. دونك سيدي محمد في هاد الشابيتر 1 من بعد ما تذكر لينا لا سوليتود ديالو داز وكيوصف لينا يعني من بين الحوايج اللي كانوا ماركين لا سوليتود ديالو، الطفوله ديالو، لونفونس ديالو، هما دار شوافه. يعني بدا كيوصف لينا دار شوافه. شكون هي شوافه؟ هي باردون، دار شوافه او بيان لا ميزون دو لا فويونت. دونك هي الدار اللي كانوا ساكنين فيها في دوزيام ايطاج. دونك لا ميزون دو لا فويونت، دونك باش شكون هي هاد الشوافه؟ هي اللي كانت لوكاتير برينسيبال، يعني هي اللي كانت كاريه لينا الدار. كانت كاريه الدار هي وكاريها الناس. داكوغ، في هذاك الزمان كانوا الناس كيكريو دي شامبر، وكان واحد كيكري من عند واحد وكيكري للناس. داكوغ، دونك داكشي علاش كنقولوا دار شوافه، حيت الشوافه هي لوكاتير برينسيبال، يعني هي الكارئه ديال كلشي وهي اللي كتكري للناس. داكوغ، دونك دار شوافه. لا ميزون دو لا فويونت كنقولوا سوا دار شوافه او بيان لا ميزون دو لا فويونت. اي دي سو ريتويل، دونك تذكر حتى دوك الطقوس ديال لونسون، يعني ديال البخور، ديال الحفلات، لي سيرموني اللي كانت كدير، هذيك القناوه اللي كانت كدير في الليل ايتترا. دونك هنايا سيدي محمد كيوصف لينا دار شوافه كما قلت لكم، وكيوصف لينا يعني كنقولوا سوا دار شوافه سوا دار سوا لا ميزون دو لا فويونت. وكيوصف لنا لي ريتويال، يعني داك الطقوس اللي كانت كدير لينا الشوافه في هذاك الوقت، والتاثير ديالهم على سيدي محمد. حيت سيدي محمد فاش كان كيمشي للمسيد كيبدا يتخيلوا ليه الجنون ايتترا. دونك كان هاد دار شوافه مأثر عليه، هذوك لي ريتويال ديال دار شوافه كانوا مأثرين عليه بزاف. فوالا، دونك هذا هي لا دوزيام ديسكريبسيون ديال دار شوافه ولي ريتويال، يعني داك الطقوس اللي كانت كدير يعني الطقوس ديال الشعوذه. وهنايا لا سوبرستيتيسيون او ماروك، يعني كتبين لينا داك الشعوذه اللي كانت منتشره في هذاك الوقت في المغرب. داكوغ، alors chers élèves، من بعد ما وصف لينا دار الشوافه دابا داز لا بريزونطاسيون دي لوكاتير دو لا ميزون دو لا فويون. دونك داز كيقدم لينا لي لوكاتير، كيهضر لينا على زينب، فاطمه البزيويه، لا مامون ديالو، سون بير، دونك كل واحد فين كيسكن.
داكوغ. دونك الشوافه انها كتحتل الغيت شوسي، هي اللي كاريه لتحت، وهي اللوكاتير برينسيبال، يعني هي اللي كتكري الناس ايتترا. كل شخصيه حطها في ليطاج ديالها، راه شفنا هادشي في الشخصيات. داكوغ. دونك هذا هو المحور الثاني في الريزومي ديال هاد الشابيتر. دونك هو لا بريزونطاسيون دو لوكاتير دو لا ميزون دو لا فويونت. دونك داز وقدم لينا لي لوكاتير، يعني داك الكرايه ديال لا ميزون دو لا فويونت. نضيف واحد الاضافه، غادي نخلي لكم البريزونطاسيون يعني كل واحد وين ايطاج ساكن ومع من ساكن، كل فامي غادي نخليها لكم في لا ديسكريبسيون. داكوغ. دونك باش ما نطولش عليكم في هاد لا فيديو، غادي نخلي لكم مثلا ان شوافه كتحتل الغيت شوسي من بروميير ايطاج كون ساكن فيه. داكوغ. غادي نخلي لكم هادشي في لا ديسكريبسيون، يعني في صندوق الوصف. زيليف لو ناراتور غادي يوصف لنا لو بان مور. بالنسبه لي وصف لو بان مور يعني كان هو لونفير، يعني هو جهنم. وصف لنا لو بان مور بحال جهنم. علاش؟ حيت كان كيمشي مع الام ديالو كيشوف النساء شبه عاريات، وما كيعجبوش هذوك الاجواء اللي كيكونوا والناس كيهضروا، يعني كاين واحد الجو اللي ما كيحملش انه يعيش هذيك اللحظات. دونك بالنسبه ليه كان لو بان مور بحال لونفير، بحال جهنم. داكو. عقلوا مزيان ان لو بان مور كان بالنسبه ليه بحال جهنم، لونفير. دونك الحدث المهم اللي ماركا لينا هاد الشابيتر 1 هو لا ديسبوت اونتر لاله زبيده اي رحمه. علاش غادي تخاصم لينا لا ديسبوت؟ يعني الشجار او النقاش او الخصام اللي كان ما بين لاله زبيده اي لاله رحمه. علاش غادي نتخاصموا؟ على لو جور دو لا ليسيف. دونك لو جور دو لا ليسيف يعني على يوم التصبين. دونك هما كانوا بما انهم كرايه، يعني كاين عندهم ليسباس قليله، يعني كل واحد عنده بيت وعندهم مثلا مرح مشترك. دونك كانوا مديرين ان مثلا لاله رحمه غتصبن لو ميركودي، ولا لا زبيده غتصبن لو لاندي. ولكن واحد النهار ناضت لاله رحمه وخالفت القواعد. داكشي علاش ناض واحد الشجار قوي بيناتهم بسبب هاد لو جور دو لا ليسيف، يعني بسبب يوم ديال التصبين. يعني هذيك كتقول لها انت ما خصك ديري هكا، النوبه ديالي انا في التصبين ايتترا. دونك وناض بيناتهم الشجار اللي غادي ماركي لينا هاد الشابيتر. داكو. غادي نشوفوا في لا سويت اشنو غادي يوقع ما بين لاله زبيده ولا لا رحمه، كيفاش حتى غادي يعني كيفاش حتى غادي يتصالحوا ويسالي لنا هذا المشكل. داكوغ. الوغ بالنسبه للحوايج اللي قلنا ماركاو لينا شابيتر 1 هما لا ديسكريبسيون. داكوغ. يعني الوصف، لا ديسكريبسيون الوصف. دونك وصف لينا كل مرحله، و اون ميم طون سيدي محمد بارل علاش كيهضر لنا في هذا الشاب في هذا ليكستري في هذا شابيتر 1 على sa solitude. Parle de sa solitude. D'accord. دونك سيدي محمد كيبدا لينا القصه كيفتح لا بواط ديالو، يعني اوفرير سا بواط. دونك اوفرير سا بواط وكيبدا لينا كيهضر لنا على لا سوليتود ديالو، كيفاش كان كيعاني فاش كيمشي للحمام، كيفاش كان كيعاني وهو ساكن في هذوك لي ريتويال، فاش كيمشي للمسجد وكيبدا يتخايل بزاف ديال الحوايج، يعني جنون ايتترا بسبب هذاك لي ريتويال، بسبب هذوك المراسم اللي كدير الشوافه ايتترا. داكوغ. دونك هادو اهم الحوايج اللي خصنا نعقلوا عليهم، هو لا ديسكريبسيون يعني الوصف. داكوغ. في ليطا في شابيتر 1. دونك شابيتر 1 تشاد لينا بالوصف، وسيدي محمد بارل دو سا سوليتود وكيبدا لينا اوفغير سا بواط، يعني غيفتح لينا لا بواط ديالو. وواحد الحاجه مهمه هو انه سيدي محمد بدا لينا القصه بلوفيرتور دو سا بواط، يعني فتح هذيك لا بواط ديالو حتى القصه في النهايه ديالها كما شفنا في لو شيما ناراتيف، انه في الاخر فاش غيرجع الاب ديالو عاوتاني غادي لوفيرتور دو سا بواط، يعني فاش عاوتاني غادي ترجع الحياه مزيانه معاه غادي يعاود يحل لا بواط. دونك لا بواط كانت هي لامي ديالو الوحيد، وكان يعني كيتذكرها فاش كيكون حزين وفاش كيكون سعيد. داكوغ. دونك جيسبر كو فوزافي بيان كومبري. اللي عندكم شي تساؤل ما تنساوش تخلي ليا. اي تري تري بيانتو ان شاء الله نتلاقاو في شابيتر 2. داكوغ. au revoir chers élèves.